إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العساب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقاب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم أسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي ظلمت نفسي एक मर्तबा ظلمت
نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي وأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجل لي بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. فكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تذيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وصالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك وبعد توحيدك وبعد من طمع عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك
واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من لاويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوههم خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعا، وأشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب يا كريم يا رب اكبر يا كريم يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عنه، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها ضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فابني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وابني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك، وبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين،
يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتك وذاق طعم عذابها بمعصيتك وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيجا مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجر زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. وباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدي وقضيت به من إخلاد معاندي لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماء أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وقلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ردي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا
قدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب قوم على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في الباردين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكد واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم ذلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك فاجد لي بجودك واعتب علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن جوابتك واقل لي عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع رضا يا سريع رضا إقرار يا سريع رضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لمن تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم الرأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النكال يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا وصلى على محمد وآل محمد. चंद फ़िक्रे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अपने आप को मुत्तसिल कर लें। किताब बुहुरुल गुम्मा में रिवायत है कि ज़ौजा यजीद वो ये कहती है कि मैंने ख्वाब में देखा कि जब से कुछ कैदी ज़िंदान में आए थे तो आसमान के दरवाजे खुलते हैं और मलाइका की फ़ौज उतरती है और वो मलाइका की फ़ौज एक कटे हुए सर के पास आती है। फिर ये फरिश्ते कहते हैं अस्सलाम अलैका अपना रसूलल्लाह, ए रसूलल्लाह की बेटे आप पर सलाम, अस्सलाम अलैका अबा अब्दुल्लाह। फिर आसमान से एक सफ़ेद बादल नाजिल हुआ जिस पर कुछ मुक़द्दस हस्तियाँ हैं जिनके चेहरे चौधरी के चाँद की तरह चमक रहे हैं। अभी कुछ ज़बान हाल भी है कि एक बीबी आगे बढ़ी और अपने आप को हुसैन के सर पर गिरा दिया और हर उस जगह को चूमने लगी जहाँ यजीद छड़ी मारा करता था।
رو کے کہتی ہیں یا ولدی، اے میرے لال حسین، یا قرۃ عینی، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسین، ما عرفوک، مسلمانوں نے تیرا حق نہیں پہچانا، من شرب الماء منعوک، وہ پانی جو جانوروں پر بھی حلال تھا، وہ پانی جو جانوروں پر بھی حلال تھا، اے حسین تجھے محروم کر دیا۔ یا اللہ، اب وہ ہند خوف کے بارے سوچتی ہے کہ اللہ جانے کون سے قیدی ہیں، بڑے مظلوم معلوم ہوتے ہیں۔ بس روایت تو پھر یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ اگلے دن قید خانے میں چاہتی ہے کہ میں قیدیوں سے ملاقات کروں، بادشاہ کی بیوی ہے لہذا فاخرانہ لباس پہن کر گئی، کنیز کو کرسی اٹھانے کا حکم دیا، زندان کی طرف چلی۔ ادھر سپاہیوں نے بی بی زینب کو خبر دی کہ خلیفہ وقت کی، یا اللہ بیوی تم قیدیوں سے ملنے کے لیے آ رہی ہے، جب آ جائے تو اس کی تعظیم بجا لانا۔ اے بی بی زینب سید زادی علی کی بیٹی، آمد ہند کا غل عطرت شبیر میں ہے، شور ماتم حرم صاحب تطہیر میں ہے۔ بس یہ چند مصرے پڑھوں گا۔ آمد ہند کا غل عطرت شبیر میں ہے، شور ماتم حرم صاحب تطہیر میں ہے، دختر فاطمہ روپوشی کی تدبیر میں ہے، کہتی ہے جاؤں کہاں پاؤں تو زنجیر میں ہے، کس غضب کی یہ خجالت ہے دہائی لوگوں، ہندا پہنچی مجھے موت نہ آئی لوگوں، کیا کروں کیا نہ کروں چل بتاؤ لوگوں، صدقہ اکبر کا حقارت سے بچاؤ لوگوں، مجھ کو چھپاؤ لوگوں یا کسی کونے میں لے جا کے بٹھاؤ لوگوں، سر کھلے ہوں کسی حجرے میں مجھے بند کرو، یہ بھی ممکن نہ ہو تو خاک کا پیبند کرو، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائک و تسلیما لامرک۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق باپ جلال حسین علیہ السلام پروردگار اس دعا کو قبول فرما لے۔ جو مومن جو حاجت لے کر آئے بحق امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام حاجات کو پورا فرما دیں، ہماری دنیاوی اخروی توفیقات خیر میں اضافہ فرما دیں، ہمارے بچوں کو، ہمیں، ہماری نسلوں کو اہل بیت علیہ السلام کی ولایت پر ثابت قدم فرما دیں، مریضوں کو شفا عطا فرما، کم روزگاروں کے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، حضرت حجت کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما، بحق امام علی بن موسیٰ رضا و بحق امام تقی الجواد علیہ السلام، مل کے بابا سے بلند نعرہ صلوات۔